اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا احلى متابعين؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني كتير من القصة اللي فاتت. بس يا ريت قبل ما نبدأ قصتنا تعملوا لنا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكوا كل قصة جديدة هنزلها. وما تنسوش ان تعليقاتكم بتحفزني كتير جدا اني اكمل. دمتم بخير وتعالوا يلا نبدأ قصتنا. أنا سلمى، اتجوزت من 6 سنين حسن، شاب مكافح ومهندس. كان لسه متخرج من الجامعة بتاعته ومرتبه ما يكملش 2000 جنيه. ساعة لما تقدم لي حسن كانت أختي فريدة اللي أصغر مني مخطوبة وقالها 4 شهور، لكن فسخت خطوبتها علشان خطيبها كان على قد حيله، وهي كان طول عمرها عايزة تتجوز راجل ميسور الحال، يكون عنده عربية وهيعيشها في مستوى أعلى من اللي احنا عايشين فيه. علشان كده لما عرفت اني وافقت على حسن قالت لي: بكرة يا سلمى هتندمي زي بالظبط، لان الراجل اللي محلتوش فلوس يصرف بيها على خطيبته او مراته يبقى راجل ملهوش اي لازمة. بس انا مش بيهمني الماديات قد ما بيهمني الانسان اللي هيتجوزني يكون كويس ويراعي ربنا فيا. مسيرك بكرة يا سلمى تعرفي ان كان عندي حق. فاتت الأيام وفريدة اتخطبت مرة تانية. كنت مستغربة إن رغم تعليمها العالي وافقت المرة دي على شاب ما كملش تعليمه، وكمان كان في فرق كبير بينهم في المستوى الاجتماعي. لكن كنت فاهمة إن فريدة بصت للعربية اللي معاه، ده غير وعوده الكتير قوي اللي خلتها تقول إن ده اللي هيريحها ويرفع من مستواها. وبعد ما اتجوزنا أنا وأختي وكل واحدة بقى عندها بيتها وحياتها، الظروف خلتنا ما نقدرش نتقابل كتير، وخصوصا بعد ما سافرنا أنا وحسن علشان كان شغال على مشروع مهم تبع شركته. وبعد 6 سنين رجعنا بلدنا مرة تانية، وفي خلال ال6 سنين دول كنا أنا وجوزي مستحملين كتير قوي، زي إننا كنا عايشين في شقة أوضة وصالة، لأن الإيجار في البلد اللي كنا فيها كان غالي قوي. وكمان خلفنا ولادنا الاتنين واحنا في ظروف صعبة بنحاول فيها نعيش على قد ما نقدر ونعدي اليوم. وبعد رجوعنا لبلدنا الحمد لله الشغل بدأ يكتر، وجوزي مستواه اتحسن قوي، وعلى قرشين كنا شايلينهم من أيام السفر الحمد لله قررنا إننا نشتري بيت كويس لينا ولعيالنا نعوض فيه الأيام الصعبة اللي عشناها في مكان ضيق وما كانش مناسب. وبعد ما خلصنا فرش البيت كانت الناس بتيجي تزورنا علشان تبارك لنا على رجوعنا من السفر، وكمان علشان البيت الجديد. وكل اللي زارونا في البيت كوم، واختي فريدة كوم تاني خالص. انا وفريدة ما كناش بنبطل مكالمات طول فترة السفر، وعرفت انها خلفت 3 عيال، واللي عرفته انها كانت عايشة كويس قوي. لكن اللي شفته لما جاتلي كان مفاجأة بالنسبة لي، لدرجة اني معرفتش اختي. اول ما استقبلت فريدة كان لبسها متغير قوي عن زمان، وملكة الجمال اللي كانت ما بتفوتش ساعة إلا لما تقف تتزوق قدام المراية كان شكلها ملخبط جدا، ولا مهتمة بوزنها ولا شكلها ولا لبسها. ده غير ولادها اللي كان باين عليهم إنها مش مهتمة بلبسهم ولا نظافتهم، كأنهم لسه جايين حالا من ماتش كرة في الشارع. لكن مش أنا بس اللي كنت مستغربة من حالها اللي اتغير 180 درجة، هي كمان أول ما شافتني كانت مستغربة قوي، وفضلت تقولي إني اتغيرت وحلويت، وكمان لبسي باين عليه إنه غالي، وقصة شعري كانت عجباها. أما البيت فما سابتش فيه متر إلا وفصصته، وسألتني عن كل حاجة جايباها منين وبكام. منكرش إني اتضايقت من كلامها شوية علشان حسيت بغيرة في كلامها وانبهارها بالبيت، وخصوصا لما رمت كلام على جوزي وقالت: ما كانش باين على حسن يعني إنه يقدر يعمل كل ده، فعلا يدي الحلق للي بلا ودان. اتضايقت من طريقة كلامها، ولما ولادي رجعوا من الحضانة نظرات أختي ليهم ولعيالها كانت بتقولي كل حاجة في قلبها. حتى هي وقعت بلسانها وقالت إن حظي طلع أحسن من حظها بكتير قوي، على الأقل بعد 6 سنين بقى عندي بيت يرمح فيه الخيل، وولادي يشرحوا القلب وهاديين ومنظمين، وجوز بيعرف يجيب القرش منين. حتى إن جمالي ما تأثرش بالخلفة والجواز. لو أي واحدة مكاني كانت هتخاف على نفسها من الحسد لو سمعت كلام زي ده، حتى لو كان اللي قالته هي أختها وأقرب الناس ليها. لكن فعلا عذراها، وكانت صعبانة عليا قوي
علشان كده قررت اديها هدايا كنت جايباها لنفسي، وكمان كام طقم جداد كنت جايباهم لعيالي، وكمان ما كنتش اتخيل انها هتفرح بيهم قوي كده. وبعد ما مشيت لقيت لمبات البيت كلهم باظوا. كنت حاسة انها علامة، بس استعذت بالله وقلت ان ده ممكن يكون عيب في الكهرباء هو اللي بوظ كل اللمبات. وب- وبعد ما غير حسن كل اللمبات اللي في البيت ودفعنا مبلغ محترم، قررت ان اكلمه في موضوع اختي، وقلت له تصدق يا حسن ان هي وجوزها حالتهم صعبة؟ ساعتها ضحك وقال لي سبحان الله، اهو فريدة دي ما كانتش بتطقني، وكل ده عشان كنت على قد حالي. ساعتها زعلت وقلت له تصدق يا حسن ان انا اللي غلطانة علشان حكيت لك زمان، ومش المفروض انك تشمت فيها. ساعتها فهمني وقال لي انه مش شمتان، بس فريدة كان كل هدفها زمان تتجوز واحد غني، واتجوزت واحد صاحب محل ومعاه عربية وعنده بيت، لكن برضه ما بقتش سعيدة زي ما كانت متخيلة، والزمن فاجئها وفاجئنا احنا كمان. وقبل ما ازعل لقيته بيقول لي انه موافق على كلامي. انا وجوزي من بداية جوازنا كنا بنخرج كل فترة حاجة لله وتروح لصاحب نصيبها، صدقة مننا ومساعدة للي محتاجها. وبعد ما شفت حال أختي بصراحة لقيتها أحق واحدة بالمساعدة، وبصراحة قلت الأقربون أولى بالمعروف. كنت بفكر إن فريدة بعد ما كانت أجمل بنت في الدنيا، بعد الحال اللي وصلت له أكيد زمانها متضايقة، وكنت شايفة إنه من واجبي كأختها الكبيرة إني أساعدها. بقيت أجمع كل شهر فلوس من مرتبي ومرتب جوزي وأحطهم على جنب علشان أساعدها بيهم. كنت بشتري لها حاجات كل فترة ليها ولأولادها، او كنت بسيبهم لها فلوس واديها لها، كانت بتفرح بيهم قوي وتشكرني، وفضلنا على الحال ده اكتر من سنة. وجات لجوزي فرصة لسفرية تانية، وساعتها كان متردد اننا نرجع نسافر بعد ما قعدنا ببلدنا واولادنا استقروا واخدوا على المكان وبقوا جنب اهالينا. لكن انا شجعته وقلت له كلها سنة ويدخلوا المدارس، وساعتها هنحتاج مصاريف اكتر، وكل فلوسنا خلاص خلصت في البيت. سمع حسن كلامي وبدأنا في إجراءات السفر، ومرة تانية عملت إجازة من شغلي علشان أسافر مع حسن، لكن ما كناش نتوقع إن بعد ما جهزنا كل حاجة السفرية تبوظ على آخر لحظة. ومش بس كده، ده حسن كمان خسر شغله ومستوانا بدأ يتأثر. ولما رجعت لشغلي ولغيت الأجازة بقت فلوس الشهر يا دوب تكفي مصاريف حضانة ولادي وتموين البيت كام يوم. حسن كان بيعمل كل اللي عليه علشان يلاقي شغل كويس ويسند البيت ومصاريفنا من تاني، وانا كنت بدور معاه، وقلنا مش هنعرف حد من اهلنا لحد ما ربنا يكرمنا والمشكلة تعدي. كنت متوقعة اي حاجة في الدنيا غير مكالمة اختي فريدة ليا، اللي بتقولي فيها انها زعلانة وواخدة على خاطرها مني لاني فوتت شهرين من غير ما ابعت لها الفلوس بتاعت كل شهر. حكيت لها ظروفي انا وجوزي، وبدل ما تواسيني او حتى تقدر اللي انا فيه، ردها عليا فاجئني: ما تخافيش يا سلمى، انا مش هحسدك، اكيد يعني انتي وجوزك مش هتفلسوا بين يوم وليلة، وان كان على المساعدة بتاعتك يا ستي الله الغني. وقبل ما اشرح لها اي حاجة قفلت المكالمة. فضلت كام يوم مش مصدقة القلبة اللي قلبتها عليا فريدة مرة واحدة، لحد ما في يوم رجع جوزي من بره ولقيته مبسوط قوي، ولقيته بيقولي الحمد لله ربنا رزقه وهيشتغل من اول الشهر. فرحت قوي وقلت له لازم نحتفل بالمناسبة دي. لقيته بيقولي معلش يا سلمى، خليها ليوم تاني، لاني وعدت جوز اختك اني هشرب معاه القهوة النهاردة. قلت له انت شفت جوز فريدة فين؟ قال لي انه كان بيقابل الناس بتوع الشغل الجديد في مطعم وبيتغدى معاهم، وفجأة جوز فريدة راح وسلم على حسن وعزمه على قهوة بالليل النهاردة في نفس المكان. واستغربت قوي خصوصا اني عارفة كويس ان جوز فريدة كان بخيل، وكان واضح وباين في طريقة لبس اختي هي وعيالها ان جوزها ما بيصرفش عليهم كويس وما بيهتمش بيهم. خرج حسن جوزي وبعدها رجع بالليل، بس كان مساهم وكأنه مش شايف قدامه. قلت له هو ايه اللي حصل يا حسن؟ احكي لي عملت ايه مع جوز فريدة؟ قال لي احنا طلعنا مغفلين قوي، ما كنتش فاهمة هو يقصد ايه. قال لي انه لما راح المطعم لقى استقبال ملوكي، وقال يمكن جوز فريدة يكون زبون مهم، لكن اكتشف بعد شوية وقت انه صاحب المطعم. عرف ان جوز اختي ربنا فتحها عليه، وبدل المحل بقى عنده 11، وكمان فتح مطعم،
واللي استغرب له أكتر هي فريدة اللي كانت لابسة دهب مالي ايديها الاتنين. ساعتها ما صدقتش وفكرت حسن بيتريق أو بيتهيأ له، بس قال لي لو مش مصدقة روحي لها البيت وشوفيها بنفسك. وفعلا تاني يوم رحت لها فجأة واستغربت من ماركة العربية اللي كانت مركونة قدام البيت، وكمان لما دخلت ولقيت واحدة بتساعد أختي في شغل البيت وهي اللي بتسألني أشرب إيه، ده غير الدهب اللي أختي كانت لابساه. وبعد كلام كتير ما بينا عرفت إن هي بتحوش فلوس وبتشتري بيها دهب، وكمان ما بتشتغلش لأنها مش محتاجة، ومش زي ما فهمتني لما كانت عندي إنها بتحسدني على شغلي اللي بشتغله. ساعتها اتضايقت منها وقلت لها امال لما حالتك ميسورة ومرتاحة فهمتيني عكس كده ليه؟ وليه قبلتي الفلوس اللي كنت بساعدك بيها كل شهر؟ ردت عليا وقالت لي الفلوس دي كده كده كانت زيادة عن حاجتك انتي وجوزك، ومادام كنت هتطلعيهم لله يبقى انا اولى بيهم، وبعدين انتي اكيد العيشة اللي عايشاها احسن مني مليون مرة. سبتها ومشيت، وساعتها عرفت ان اختي مش فقيرة فقر فلوس، هي كانت فقيرة فقر ذوق ورضا. لو كنت قارنت بين عيشتي وعيشة أختي كنت هبقى أنا اللي أستحق المساعدة والمعونة، لكن أنا مش ندمانة إني ساعدتها، في النهاية النية كانت لله، والحمد لله ربنا رزقنا أنا وجوزي ورجع أحسن من الأول وحالتنا اتحسنت كتير. لكن اتعلمت من اللي حصل إن في نفوس مهما كان عندها عمرها ما بترضى وهتبصلك في رزقك حتى لو كان قليل. أنا وجوزي ما بطلناش نساعد غيرنا، لكن المرة دي شفنا فعلا ناس محتاجة، والغريبة إن اللي محتاج كانت فعلا نفسه عزيزة وعمره ما يطلب ولا يسأل على المساعدة، وإنه لما يقبلها على استحياء. يا ترى لو في حد استغل طيبتكم زي ما أختي عملت كان هيبقى رد فعلكم إيه؟ مستنية رأيكم في التعليقات.